أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا
يسخر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.